अहमियतुल इंतिसाबी व इंतिमाई इलैहि والشيء الثاني الذي أقول هو أهمية الحديث الشريف وفضله. والشيء الثالث هو ترجمة الإمام العلامة أحمد بن شعيب النسائي رحمه الله تعالى، وبيان أهمية كتابه المجتبى سنن النسائي الصغرى. واليوم أقول لكم عدة كلمات حول هذه الجامعة وخدماتها. فإن بعض الإخوة الذين يتعلمون فيها ويتخرجون عليها يتخرجون فيها على كبار الأساتذة لا يعرفون شيئا أو كثيرا عن الجامعة وخدماتها وميزاتها، ولا يقدرون أن يبينوا عند الآخر. وعلينا أن نجعل نصب أعيننا تعريف بالجامعة. فإنكم كما تعرفون أن الله تبارك وتعالى أنزل القرآن الكريم على خاتم الأنبياء والرسل، وتكفل بالحفظ وقال إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إن هذا القرآن نزل في 23 سنة، كلما اقتضت الحاجة أو مست الضرورة. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أنزلت عليه الآية أو الآيات فكانت معجزة له أنه يحفظها بمجرد سماع مرة واحدة، سواء كان 50 آية أو 80 أو أكثر. ثم يعلم الصحابة الكرام الآيات النازلة، ويدعو أحدا من الصحابة الذين يكتبون الوحي وهو يكتب القرآن على الجلد وعلى الأحجار وعلى أوراق النخيل أو على شيء آخر، فإن الورق والكاغذ ما كان يوجد عند ذلك. فتم نزول القرآن الكريم في 23 سنة، وكان كل القرآن محفوظا لدى النبي صلى الله عليه وسلم في صدره. وكثير من الصحابة كانوا يحفظون القرآن، وكل القرآن كان مكتوبا عند النبي صلى الله
بالاحتفاظ بالقرآن. وكان جبريل ينزل عليه كل عام في رمضان، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعرض عليه الآيات الأخرى التي نزلت في هذه السنة. ثم اهتم النبي صلى الله عليه وسلم بتعليم القرآن، فكان يعلم بنفسه الصحابة، وكان الصحابة كذلك يدرسون. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ولما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم إلى مكة إلى المدينة المنورة وبنى المسجد النبوي الشريف، بنى فيه صفة لتعليم القرآن. كان الصحابة ولا سيما المهاجرون يجلسون في هذه الصفة ويتعلمون القرآن ويعلمون الآخرين ويذاكرون حول القرآن والسنة. وقد جاء في الحديث الشريف أن النبي صلى الله عليه وسلم جاء مرة إلى المسجد فرأى حلقة، فذهب إليهم وسألهم ماذا تفعلون، فقالوا: إننا نذكر الله عز وجل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنتم في عمل خير. ثم جاء إلى حلقة أخرى فسألهم: ماذا تفعلون أنتم؟ فقالوا: نتعلم القرآن ونعلمه ونتعلم الحديث ونعلم الآخرين ونذاكر في القرآن والحديث الشريف. وجلس النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الحلقة وقال: إنما بعثت معلما. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان معلما من الله جل وعلا إلى الخلق. والنبي صلى الله عليه وسلم كان ينشر دعوته ودينه بالتعليم والدعوة إلى الله والتزكية، أي السلوك والإحسان. فهذه هي الطرق الثلاثة التي نشر النبي صلى الله عليه وسلم دين الإسلام وبلغه إلى الآخرين: بالتعليم والدعوة والتزكية. وهذه هي الأشياء الثلاثة ما زالت تستعمل لنشر الدين وتبليغه. ثم الصحابة الذين تعلموا في هذه المدرسة الأولى التاريخية بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، خرجوا من جزيرة العرب إلى بلاد أخرى
وحملوا رسالة الإسلام إلى الأمم الآخرين إلى البلاد الأخرى، وأنشأوا مدارس ومساجد لذلك. ثم لما توفي النبي صلى الله عليه وسلم وقعت بعض الفتن في بداية خلافة أبي بكر الصديق رضي الله عنه. والفتنة الأولى وأن بعض القبائل أنكروا دفع الزكاة وأداءها، وقالوا إن الله أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يأخذ الزكاة من الناس ويقسمهم إلى المستحقين، فقال خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم. ولما توفي النبي صلى الله عليه وسلم فلا علينا أن ندفع الزكاة، والزكاة منسوخة، وإنهم أعلنوا أنهم لا يدفعون الزكاة. وقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه بعد أن شاور بعض صحابة الكرام ومنهم عمر رضي الله عنه، قال لهم لو منعوني عقالا لقاتلتهم. وقال عمر قد توفي النبي صلى الله عليه وسلم والناس في فوضى وانتشار وطوغى، ولو بدأت القتال وقع الافتراق بين الناس. وقال أبو بكر الصديق جبار في الجاهلية وخوار في الإسلام، وما زال على موقفه أنه يجاهد ويقاتل مانعي الزكاة، أعلن الجهاد وقاتلهم وفاز في قتاله، وانتشر في الناس رعب الخليفة والرعب الإسلام، ودهشوا وخافوا. وفي تلك المناسبة قال أبو بكر الصديق أينقص الدين وأنا حي؟ क्या मेरे जीते जी दीन में कमी और कदर विमत की जा सकती? ला युमकिन अन युनक़स बिद्दीन व अना मौजूद। هذه الكلمة التاريخية تدل على حساسية كثيرة عند أبي بكر الصديق، ولا بد من هذه الحساسية عند مقاومة الفرق وملاحقتهم. ثم خرج الصحابة بالبلاد، وجاء الصحابة والتابعون إلى هذه البلاد وأقاموا فيها مدارس ومساجد. وكان في الدولة المغولية مدارس كثيرة في قرطبي وما جاوره، ولكن لما غلب الإنجليز على ملك الهند عطل
وعطل الأوقاف وفرض الحظر على التعليم والدراسة، وقل بل انتهت المدارس ولم تبق أي مدرسة إلا بعضها في بعض الأمكنة. وبلغ الأمر إلى أن مسلما إذا توفي فيلقون جنازة الميت على السرير ويذهبون إلى أماكن مختلفة لكي يجدوا رجلا يصلي عليهم صلاة جنازة. في هذه الأوضاع الحرجة والأحوال السيئة للغاية فكر العلماء الربانيون وعلى رأسهم فضيلة الشيخ الحاج إمداد الله الموادر المكي والشيخ العلامة محمد قاسم النانوتي والشيخ رشيد أحمد التنكوري وكذلك الشيخ الحاج عابد حسين وبعض الآخرين، وقرروا إنشاء مدرسة في ديوبند. ولما تغيرت الأحوال وشارك علماء الجامعة في جهاد شاملي وقاتلوا الإنجليز، فحدث لبعضهم الخطر، فهاجر الحاج إمداد الله الموادر المكي إلى مكة، فلقيهم في مكة بعض الرجال وقالوا ادعوا لمدرستنا يا شيخ، فإن أقمنا في ديوبند مدرسة إسلامية صغيرة. وقال الحاج إمداد الله المهاجر المكي سبحان الله إنك تقول أقمنا مدرسة في ديوبند ولا تعلم كم من العلماء الربانيين الغيار على الدين اتصلوا بالله تبارك وتعالى وأنابوا إليه ودعوا الله أن يوفقهم لإنشاء مدرسة تكون سببا للحفاظ على الدين وللاحتفاظ وصيانة المسلمين في هذه البلاد. فالمدرسة التي بدأت بمعلم واحد وطالب واحد لإخلاص بناتهم نجحت في أهدافها ومقاصدها، وأصبحت فيما بعد جامعة كبيرة يشار إليه بالبنان، وله مكانة مرموقة شامخة في الجامعات والمدارس الإسلامية. وقد يروى أن العلامة رشيد رضا كان مديرا لمجلة المنار
مصر القاهرة، زار الهند وذهب إلى لخنو وزار علماءها، ثم قال لهم إني أريد أن أذهب إلى ديوبند وألقى العلماء هناك. وقال بعضهم لماذا تذهب إلى ديوبند؟ فإنهم علماء متقشفين متشددين. وقال أنا عزمت منذ بدأت الرحلة من مصر أن أحضر إليهم وأكلمهم، فجاء إلى ديوبند فاستقبلهم علماء الجامعة، وعلى رأسهم شيخ الهند العلامة محمود حسن، والمحدث الكبير العلامة أنور شاه الكشميري. وخطب العلامة الكشميري أمامه وبين نهج الجامعة في فهم الكتاب والسنة. وقال الشيخ رشيد رضا ما رأيت مثل هذا الشيخ الجليل قط. ثم لما عاد إلى مصر كتب انطباعاته في مجلة المنار وقال ما قرت عيني ما سررت بالهند بمثل ما سررت برؤية مدرسة ديوبند، وإني رأيت في ديوبند حركة علمية لم أرها في الأزهر. كتب مقالا طويلا حول انطباعاته. وكذلك اعترف كثير من علماء البلاد العربية، وعلى رأسهم الشيخ عبد الفتاح أبو غدة، وأستاذه، فإنهما سرا جدا بما كتبه الشيخ محمد ساهد الكوثري، بما خدم علماء الجامعة للحديث النبوي الشريف. والشيخ ساهد الكوثري حينما رأى فتح الملهم وطالعه للعلامة شبير أحمد العثماني وقال كتب إليه أنتم مفخرة لنا يا شيخ، وكتب الشيخ عبد الفتاح أبو غدة والشيخ سعيد الكوثري كثيرا عن علماء ديوبند وحول خدمة الحديث الشريف لعلماء الهند ولعلماء ديوبند. فلعلماء الجامعة خدمات جديدة أبين عدة خدمات. الشيء الأول هو أن الجامعة وعلماءها سعوا سعيا بليغا لتحريك هذه الدولة وهذه البلاد، لأن الإنجليز قصدوا الحكم من المسلمين، فإن علماء الجامعة أرادوا أن يأخذوا
الشاه ولي الله الدهلوي، ثم أفتى نجله الشاه عبد العزيز الدهلوي، ثم خرج العلماء وسعوا سعيا بليغا لطرد الإنجليز من الهند، ولكن المساعي لم تنجح، وأقيمت هذه الجامعة، وكان من هدفها الذي بين أولا أن الهدف اثنان: استعادة مجد المسلمين الغابر وتحرير البلاد وتربية الرجال لكي يشاركوا في التحرير. ثم نظم شيخ الهند العلامة محمود حسن حركة الرسائل الحريرية، فأخذه الإنجليز وكان معه الشيخ شيخ الإسلام سيد أحمد المدني، وأرسلهما إلى مالطا وسجن فيها وعذبوا كثيرا. وبعد 2 أو 3 سنوات لما أخرجوا من سجن مالطا عادوا إلى مومباي، وكان من الذين استقبلهم غاندي مهجر كرمچند، وما كان يعرف أحد، والدكتور الأنصاري، وكثير من المسلمين والهندوس، فدبروا ونظموا الحركة. وقال الشيخ شيخ الهند: المسلمون لا يمكنهم أن يحرروا البلاد بأنفسهم، والهندوس لا يمكنهم تحرير البلاد وحدهم، بل على المسلمين أن يتكاتفوا مع الهندوس، وعلى الهندوس أن يتكاتفوا ويتوحدوا مع المسلمين. وهذه الحرب الأخيرة نجحت على طريقة الذين عمل بها شيخ الهند. فشارك علماء الجامعة ومشايخهم وخريجوه في حركة التحرير، وتحررت البلاد بعد سعي كبير. وعلاوة على هذه التحرير والمساعي لتحرير البلاد، فإن علماء الجامعة قاموا بخدمات جليلة أخرى، من أهمها الاحتفاظ
بالإسلام في صورة أصيلة. इस्लाम की असली और हकीकी शक्ल में हिफाजत। इस्लाम की वो शक्ल कुरान और हदीस में नजर आती है, उस इस्लाम को जिंदा रखना, उस पर अमल करना। अल-इब्का अला इस्लाम फी सूरत हकीकिय्या जामिआ। والجامعة اتبعت لذلك منهجا دراسيا جامعا. لما أقيمت الجامعة نفذ فيها المنهج الذي يسمى بالمنهج النظامي، ولكن علماء الجامعة لم ينفذوا هذا المنهج بكامله، فإن المنهج ونصاب التعليم كان فيه المعقولات، المنطق، الفلسفة وعلم الكلام كثيرا، ولم يكن فيه إلا كتاب واحد للحديث الشريف وهو مشارق الأنوار، ثم جاء مع ذلك مشكاة المصابيح. وإن علماء الجامعة غيروا المنهج وعدلوه وأدخلوا في المنهج والنصاب كتبا للحديث الشريف والفقه والتفسير وما إلى ذلك. وإن علماء الجامعة جعلوا نصب أعينهم في وضع النصاب والمنهج آية الله، آية القرآن عز وجل، آية القرآن الكريم من الله عز وجل. فتقول الآية: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. فإنهم قالوا إن هدف التعليم والتفقه في الدين. وكذلك جعلوا أمامهم هذا الحديث الشريف: العلم ثلاثة: آية محكمة وسنة قائمة وفريضة عادلة. العلم ثلاثة: آية محكمة أي آيات القرآن الغير المنسوخ، والسنة القائمة أي الحديث الشريف المتبع الغير المنسوخ، وفريضة عادلة أي الفقه المبني على الاعتدال والوسطية. آية محكمة من القرآن والتفسير، والسنة القائمة أي الحديث ووصوله، وفريضة عادلة أي الفقه ووصوله. وهذه العلوم الستة، العلوم الشرعية الأصيلة: التفسير ووصوله، الحديث ووصوله، الفقه ووصوله. وجعلوا هدف التعليم والتفقه والدعوة. وإن الجامعة نجحت في هدفها
وقد ذكر الشيخ محمد بن عبد الله السبيل إمام الحرم الشريف ورئيس شؤون الحرمين الذي زار الجامع، وكتب في انطباعاته في سجل الانطباعات: لقد زرت باكستان وبنغلاديش وآسيا الأخرى والقارات الأخرى، ووجدت فيها مدارس كثيرة. ولما سألت عن مؤسسها قالوا هي مدرسة تنتسب إلى جامعة ديوبند، أقامها العلماء الذين تخرجوا في جامعة ديوبند أو العلماء الذين تخرجوا على خريجي جامعة ديوبند ومشايخها. فالمنهج الذي يتبع في جامعة دار العلوم وكاف وناجح في فهم الكتاب والسنة، الفهم الصحيح بالقرآن والحديث. وهذه الجامعات موجودة الآن في إنجلترا، في أفريقيا، في البلاد الأخرى. منهج جامعة ديوبند، وكثير من العلماء العرب اعترفوا بهذه الجامعة وخدماتها، لأن الجامعة عملت في صمت وإخلاص وما قامت بالدعاية. وقد زار الجامعة قبل سنوات الدكتور عادل القرن الذي له كتاب معروف لا بأس، طبع فيه آلاف وآلاف النسخ. وإنما زار الجامعة أعطاني نسخة من ذلك الكتاب. جاء الجامعة وألقى خطبة قوية في مسجد جامع المسجد. ولما ذهبنا إلى لطيف الجامعة بدأ يتكلم مع الأساتذة، كنت أنا كذلك فيه، فقال شيئا عجيبا، قال: نفس العلم ومحض العلم يمكن أن يوجد في مكان آخر كما يوجد في بيوت، ولكن نور العلم الذي رأيت في هذه الجامعة وفي أساتذتها وفي مبانيها وفي طلبتها لا توجد في أي مكان آخر. وقال: حتى لو زرت الأزهر الشريف ولقيت شيخ الحديث فيها مثلا، يمكن أن يلقاك وهو يدخن السجاد، ويمكن أن يطالع أو يدرس صحيح البخاري أو أي كتاب آخر ويدخن السجاد، ويلبس البنطلون فليس له النور ولا يحترمون العلم، الاحترام، الأدب، النور الذي أرى في هذه الجامعة ما رأيته في العالم أي في أي مكان ما رأيته.
إنشاء الجامع، وهذه من عطاء الإخلاص وتفاني بناة هذه الجامعة ومسؤولين. وإن الجامعة كذلك أدت خدمات في سبيل الدفاع عن الدين. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: افترق اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، وسيفترق المسلمون على 73 فرقة، كلهم أو كلها بالنار إلا واحدة. وسأل بعض الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم، لم يسأل عن 72 فرقة ما هي وما هي وما هي، سأل عن الفرقة الناجية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وما أنا عليه وأصحابي، الفرقة التي تعمل ما أنا عليه وأصحابي. وقال العلامة ابن تيمية: ما أنا في القرآن والسنة في النص، وأصحابي أي إجماع الصحابة. رواية معروفة وصححه المحدثون في كتاب الترمذي. وهذا الحديث كما يدل على أنها توجد فرق وفرق في المسلمين كثيرة كلها ضالة. واحدها الذي يدخل في النار، ويجب فيه أن يكون 3 أشياء: الإيمان بالقرآن والعمل به والاهتمام بالحديث والعمل بنشره ودعوته. والثالث الإجماع. وبعض غير المقلدين يقولون الفقه الناجية لا، مع أنهم لا يعترفون بالإجماع، لا يقولون بالإجماع، ولا يقولون بحجية أقوال الصحابة. كان رجل اسمه عبد الحق في بنارس، كان يقول إن عبد الله بن مسعود كان يذكر أو يحفظ 8 أحاديث ونسيها في آخر حياته، فإنهم يسيئون الأدب إلى الصحابة ولا يعترفون بحجيتهم وعدالته. كيف يدخلون في هذه الفرقة الناجية؟ والفرقة الناجية هي أهل السنة والجماعة، مأخوذ من هذا الحديث. وكذلك في حديث آخر: إنما أنا قاسم
من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وإنما أنا قاسم والله يعطي. وفي بعض الروايات هم الذين يقاتلون للإسلام ضد أعدائه. وغير المقلدين يقولون نحن هذه الطائفة المنصورة. وذكر في علامات اثنين شيئين، فقال الشيء الأول الذي يجب ليكون من هذه الطائفة المنصورة، في رواية منصورين لا يخذلهم من خالفهم. الأول تفقه في الدين، والثاني الجهاد ضد أعداء الإسلام والمسلمين. أما التفقه فلا يوجد في غير المقلدين، ينكرون الفقه ويسيئون الأدب إلى الفقهاء. وأما الجهاد فقال النواب الصديق حسن خان نحن الذين يسمون بأهل الحديث أو أصحاب الحديث أو بالمحمديين ما قاتلوا أو رفعوا علما ضد أحد وضد أي ملك أو ملك. حتى في الهند جاهد علماء ديوبند الإنجليز، وشارك الإمام النانوتوي والشيخ امداد الله والشيخ حامد شهيد والشيخ رشيد أحمد الغنبري في الشام. ولكن اللامذهبيون أي غير المقلدين أنكروا الجهاد، وقالوا إن الإنجليز هم يحكمون بالعدل فلا يمكن ولا يصح الجهاد ضدهم. قال هذا النواب صديق حسن خان. ولا فقه لديه ولا جهاد فيه. وكيف يكون الطائفة المنصورة التي تكون على الحق إلى يوم القيامة؟ ومصداق هذا الحديث هم الذين يتفقهون في الدين ويقاتلون ضد أعداء الإسلام والمسلمين. وفي هذه الآونة هم في الهند علماء ديوبند في الهند، وفي شبه القارة الهندية بنغلاديش وباكستان. شبه القارة الهندية. وإن هذه الخدمات الجبارة التي تجعلها الآخرين يعترفون بخدمات علماء الجامعة. برزها شبه القارة الهندية. أما خدماتهم حول الحديث الشريف وجسيمة، فإن في الهند في بداية كان الذين يشتغلون بالحديث حسبك، ولكن في النهاية في القرن العاشر يقول العلامة رشيد رضا المصري حينما كتب مقدمة على مفتاح بنود السنة، ويقول ذكره العلامة تقي العثماني وذكره كذلك الشيخ زاهد الكوثري العلامة، وكذلك العلامة
अब्दुल फत्ताह وقد وفقني الله تعالى أن أقرأ على الشيخ عبد الفتاح بن غدة حينما كنت أدرس في دورة الحديث الشريف صارت جامعة وطلب مني الأساتذة أن يدرس الشيء من الحديث الشريف ودرس كتاب علوم الحديث الشريف وكان فيه جميع أساتذة دار العلوم وكان فيه جميع طلبة دورة الحديث في دار الحديث القديمة الثانية. يكتب الشيخ رشيد رضا لولا عناية علماء الهند بالحديث الشريف في هذا القرن لقضي عليهم بالزوال. अगर हिंदुस्तान के उलमा की हदीस पर तवज्जो न होती तो ये हदीस बर्रे सगीर, हिजाज, शाम, इराक इन सब जगहों से खत्म हो। बड़ी उलमा की अल-हिंद मुसाहमा फ़अाला बिल हदीस शरीफ व इन उलमाइहिम कुतुबा अदीदा क़य्यिमा तारिफुहा कुल्लहा أذكر على سبيل المثال فيض البخاري فيض الباري للإمام الكشميري وفتح الملهم للعلامة شبير أحمد العثماني الشيخ محمد تقي العثماني وبذل المجهود للشيخ المحدث خليل أحمد السهارنپوری والحواشي على الترمذي وابي داود للعلامة الكشميري ومعالم السنن للشيخ البنوري وأوجز المسالك للشيخ محمد زكريا الكاندري ولامع القراري على البخاري الشيخ رشيد أحمد البنوري وكذلك الكوكب الطوري والكتب الأخرى كذلك. وإلى جانب هذه الخدمات في ميدان التصنيف والتعليم في الجامعة خدمات في تدريس الحديث الشريف، فكما يدرس الحديث الشريف في هذه الجامعة كما علم لا يدرس في أي مكان ولا يوجد في الأمكنة الأخرى إلا بعض الأمكنة. في الحديث وجماعة الحديث لا يوجد مثل هذه الطبعة. وفي الحديث الشريف أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الذي يصلي علي يكون في القيامة أقرب مني مجلسا. ومصداق هذا الحديث هم مدرسو الحديث الشريف ومتعلمون في هذه الجامعة من الصباح إلى المساء إلى الليل يقرأ طلباء الحديث ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم الأستاذ وجميع الطلبة. وفي حديث واحد مرات عديدة. وهذه الفضيلة يحصل
مدد لكي تكونوا على أحسن طريق خريجي هذه الجامعة وتخدموا العلوم الإسلامية وتؤدوا دوركم في خدمة الإسلام والمسلمين وخدمة العلوم الإسلامية وخدمة الشعب المسلم كذلك. وعلينا أن نغتنم هذه الفرصة وأن نجتهد جهدا بليغا ونبذل وأن نسعى لحفظ الآراء والتوجيهات التي يبين أمامكم الأساتذة. وهذا الشيء الأول. والشيء الثاني والثالث بعد في اليوم القادم إن شاء الله. في اليوم السبت إن شاء الله. مختصر دعاء. اختصر دعاء. اللهم صل على سيدنا محمد. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.